صباح الخير، صباح النور، كيف دايرين؟ بخير هانيين، لاباس عليكم؟ كيف صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله، المهم دابا راه الصباح صراحة خارجين، كنقضيو شي غرض هكا وغادي نرجعوا للدار. قلت نفتح معكم فيديو ونهضروا شي شوية وانتم معايا وتدوزوا معايا النهار. دابا كل نهار نبقى نصور لكم فيديو، كونوا هانيين البنات. شكرا على les commentaires، والله العظيم الا كنشكركم من القلب بصراحة على les commentaires الزوينة ديالكم. شوفوا اي وحده كتكتب شي commentaire زوين، هذا دليل على القلب ديالها الزوين، القلب ديالها الطيب، على التربية ديالها، تربيه الوالدين كيفاش رباوها وكيفاش هي كتهضر مع الناس، سواء كانت كتعرفهم ولا ما كتعرفهمش. donc نتوما ما كتعرفونيش، يعني كتعرفوني غير من الفيديوهات، وانا كذلك ما كنعرفكم الصراحة، ولكن راكم قرابين ليا وعزازين عليا وكل شيء. كنشكركم بزاف وعافاكم ديما خليو لي like، خليو لي commentaire زوينة، ما تنساونيش، ديما دخلوا تفكروني وسولوا فيا، حتى انا راه تنسول فيكم وقولوا نطلعوا يا اختي على ديك البنت نشوفوها كي دايرة، واش لاباس عليها، واش بخير عليها. المهم الزيونات ديالي، خليكم معايا في هذا la vidéo باش نشوفوا كيفاش غادي ندوز النهار ديالي اليوم. واليوم حكا كاين الماتش المغرب واسبانيا، اكيد غادي نمشي غادي نتفرج، اكيد انا والزوج ديالي والعائلة ديالي بطبيعة الحال. كنمشيو لواحد المطعم مغربي وكنتفرجوا تما، وان شاء الله يا ربي يربحوا ويفرحونا ويفرحوا الملك ديالنا، الله ينصرو، ويفرحوا جميع الناس اللي كتبغي المغرب وجميع الناس اللي باغا انه هذا المنتخب ديالنا انه يربح ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله، علاش لا، كلشي ممكن. وحنا الفرقة الوحيدة اللي يعني عربية بقات كتلعب مع الدول الاوروبية. كنتمنى انه حنا اللي فهمتي، حنا الوحيدين اللي نخرجوا يعني من هاد المعمعة كاملة، وحنا اللي ننتصروا وحنا اللي نربحوا ان شاء الله يا ربي. مادام اننا حنا اللي بقينا بوحدتنا فكل شيء ممكن مع سيدي ربي، وما تعرفي حنا اللي نديوها، علاش لا، حتى حنا واعرين عليهم، كاينه ولا ما كايناش. يلا bisous ليكم كاملين، خليكم معايا في هاد la vidéo وما تمشيو فين. هاي كبيدات، عندكم تخلعوا يا اختي، عندكم تخلعوا. راني دايرة ماسك، شحال هادي ما درت ليه ماسك. المهم عرفتي دابا نشف ديال شات الماسك في السريع، بغيت نبارطاجي معكم. هذا البنات معلقه ديال النشا وجوج حبات ديال التوت، ما شاء الله top. المهم هانتوما بدا كينشف، شفتوا بدا كينشف ليا، باقي غير شي شوية هنا صافي، وغادي نحيدو دابا. كيجبد داك الصهد، ديك الحرارة، ديك الحميره اللي كيكون، يعني لان هنا كاينه الشمس بزاف وكاينه الحرارة بزاف، وكيفتح لون البشرة، يعني البشرة ديالك كتولي مرتاحة. donc هانتوما درت الماسك، دابا غادي نحيدو. هانتوما معايا اليوم الماتش اختي، راه كنستعدوا للماتش. المهم في المغرب غادي يبدا مع 4 وهنايا مع 7. يلا خليكم معايا، غادي نغسل كما كتشوفوا كنت مخلطه هنا، غادي نغسل وهانتوما معايا. يلا ايوا يا اختي، هنا جينا كنتفرجوا وجالسه كنهضر معاكم زعما ساعة. ملي جيت للدار كنمونطي الفيديو كنلقى انه فيه ال copyright، حيت déjà انا صورت فيديو ديال الماتش ديال السعودية وجاتني عليه ال copyright، وصورت الماتش ديال المغرب وكرواتيا جاتني عليه ال copyright، ودابا عاوتاني بغيت نرد البال من نعاودش نفس الخطا، داكشي علاش حيدت الصوت من الفيديو. المهم انا جالسة تنشجع يا اختي، تنشجع. هنا راه كانوا ما ماركين حتى شي but déjà، لان الماتش يلاه كان بادي هنا، يلاه جلسنا كنشربوا اتاي. كتحسي راسك يا اختي في المغرب، والله العظيم الناس كلهم مغاربة مورانا، وما شاء الله واحد الجو حماسي، خصوصا ملي كانوا كيلعبوا البيلانتيات، يعني صافي في الاخر ما شاء الله واحد الجو كان واعر بزاف البنات، قسما بالله الا كتحسي هذاك الاحساس اللي كتحسي به انتي راكي في المغرب، حسيتو انا هنا صراحة، يعني ما كاينش شي فرق ولا ما كاينش، يعني ما شاء الله ما شاء الله، يعني ما كتحسيش، ما حسيتش انا نهائيا انني في الغربة صراحة، لا، لانني وسط المغاربة. المهم الزيونات ديالي الحمد لله والشكر لله، بعدا راه. ربحنا وفرحنا ونشطنا وما شاء الله. ملي خرجنا من المطعم كلشي ما شاء الله، يعني كيشجع في الطوموبيلات والكلاكسونات ما شاء الله الحمد لله. قلت لك شوفوا هنايا قلت لراجلي صورني، ودابا هو كيبقى يصور بالطول، يعني التليفون كيبقى يصور بالطول ما كيصورش بالعرض. تنقول ليه ولا صورني بالعرض راه فيديو في اليوتيوب. المهم هنايا يا اختي كان واحد الجو خطير، مورانا الطوموبيلات وكيكلاكسوني وكيشوفوا الراية المغربية وكيعرفوا اننا كنا كنتفرجوا في الماتش وكيكلاكسونيو علينا وكيشجعوا ما شاء الله سبحان الله العظيم. يعني المهم الزيونات ديالي غادي ن partager معكم هاد la gamme هادي، كنظن انكم غادي تعرفوها déjà لانها يعني بزاف هكا كنشوفها في الانستغرام. ملي كنت في المغرب كنت كنشوفها بزاف في الانستغرام، صراحة ما عمرني زعمت عليها ما نكذبش عليكم البنات. وجاني عليها واحد الاعلان، هضروا معايا شركة قالوا لي تجربيها وداك الشيء، ورفضت والله القسم. ملي جيت هنا لقيت راجلي واخدها ليا والله العظيم، واخدها ليا ما فهمتش ما قلتش ليه، ولكن هو واخد ليا هاد la gamme هادي. وال vraie شوفوا راه كاينه بحالها ولكن غير مزوره، هذه ال vraie البنات. فما شاء الله مني جيت وانا كنستعملها، شنو كنستعمل غير الغسول ياك المنظف ديال البشرة، وكنستعمل السيروم ديال الوجه، وكنستعمل السيروم ديال العين. بالنسبة لل toner والكريم هذا ها هو البنات ما كنستعملهم الصراحة، يلا حليته مع دابا. شوفوا هاد ال toner هذا باقي بالبلاستيكه ديالو مازال كاع ما استعملته، استعملت غير هادو. ما شاء الله البنات خطيرين خطيرين خطيرين، يعني هذا كينظف البشرة من داكشي الرفيع. بالنسبة للسيرومات سوبر ما كيهيجوش البشرة. مهم الاسم هو دكتور راشل، يعني فيتامين سي. ما شاء الله ما شاء الله. انا ديما البنات كنت كنقول لكم فيتامين سي مفيد بزاف للبشره ومهم بزاف للبشره، واخا يعني بحال مثلا الله يجعلك تخلطي غير النشا مع معلقه ديال الليمون ياك وتطبقيها على البشرة ديالك، ما شاء الله كتكون واحد الاشراقه خطيرة. المهم بالنسبة لشنو استعملت راه قلت لكم شنو استعملت، عطاو نتيجة ما شاء الله البنات. يعني la peau ما كتحسش نهائيا، la peau كتولي رطيطبه نقيقيه سبحان الله. انا عاد غادي نستعمل الكريم هذا البنات، ها هو فيتامين سي، وعاد غادي نستعمل toner ياك لإشراقة البشرة، ها هي فين مكتوبة toner خلاصة فيتامين سي لإشراقة البشرة. هذا ديال تحت العين، يعني السواد اللي كيكون تحت العين وداكشي. هذا سيروم ديال البشرة كت appliquer يه على البشرة ديالك، وكديري واحد يعني كديري واحد الحركات دائريه خفافين وكتنعسي. هذا انا كنغسل به في الصباح وفي الليل. الكريم مازال ما استعملتوش. بالنسبة للسيرومات انا كنستعملهم غير في الليل ملي كنبغي نعس، لان déjà فيتامين سي ما يمكنش لك نهائيا تستعمليه بالنهار، واي سيروم صراحة ما يمكنش لك تستعمليه بالنهار. احسن حاجة تستعمليهم بالليل، بالليل البنات بالليل، يعني البشرة كترتاح، البشرة يعني كتستافد كتخدم. وما عمرك تستعملي شي gamme اولا شي سيروم ولا شي حاجة على البشرة ديالك وهي ما نقياش. ضروري تغسلي وجهك، تنشفيه بواحد الفوطه اللي نقية عاد تستعملي السيرومات ديالك. المهم هذه صراحة انا كنت غلطه فيها، زوينة ما شاء الله، ولكن حاولوا ما امكن انكم تاخذوا ال vraie البنات. انا ما عرفتش انا بشحال خداهم، ولكن حاولوا انكم تقلبوا على ال vraie، حيت راه فيها ماركة مزيانه وماركه ما مزياناش.